السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنتعلم مع بعض درس مهم جدا جدا واساسي في الكروشيه. تمام. لازم كلنا نكون عارفينه ونكون عارفينه كويس جدا كمان، ونكون نقدر نفرق ما بين الغرز بتاعتنا. هنا النهارده انا جايبه لكم 3 عينات ما بين 3 غرز، ما بين غرزة المنزلقة وغرزة الحشو وغرزة النص عمود. زي ما انتم شايفين كده، انا بادئه التلات غرز ب10 سلاسل. تمام. شوفوا بقى الحجم، يعني دي غرزة منزلقة. شوفوا بتضغط الشغل معايا ازاي، مش بتديني في الشغل، يعني المنزلقة ما بتدينيش في الشغل. غرزة الحشو بتبقى حجمها اكتر شوية عن غرزة المنزلقة. غرزة النص عمود اكبر سنة. تمام. غرزة العمود بلفة اكبر من غرزة النص عمود. تمام. هنا ببين لكم، يعني انا بادئه كل عينه منهم بادئاها ب10 سلاسل، عشان بس اوريكم العينه بترمي معايا قد ايه، او الغرزه بترمي معايا قد ايه. تمام. هوريكم ازاي اشتغل غرزه المنزلقه، وازاي اشتغل غرزه النص عمود، وازاي اشتغل غرزه الحشو. خليكم معايا لحد اخر الفيديو عشان تتعلموا الفرق كويس ما بين الثلاث غرز دول. هنا هنبدأ نعمل مع بعض غرزة المنزلقة. برضو هبتديها معاكم ب10 سلاسل عشان اوريكم الحجم برضو هيكون عامل ازاي. هعملها معاكم باللون الابيض. تمام. وهتشوفوا ازاي طريقة عمل غرزة المنزلقة. تمام. هنا اهو دول 10 سلاسل بالظبط. بدخل في اول سلسلة، اخد لفة واخرج من السلسلة اللي بعدها على طول اهو. زي ما انتم شايفين بالظبط انا بعمل ازاي غرزة المنزلقة. تمام. طبعا انا الابرة معايا كبيرة شوية والغرز ضاقت مني، فعشان كده مصعبة بس عليا الشغل. انما هي طبعا غرزة المنزلقة بتتقل في الشغل شوية، ما بتديش في الشغل، ما بتدينيش مساحة، ما بتدينيش وسع، ما بتدينيش كبر في الشغل. يعني انا لو هشتغل حاجة عايزة ارمي فيها شغل، مش هينفع ان انا اشتغلها بغرزة المنزلقة خالص. تمام. يعني غرزة المنزلقة دي بتقفل معايا الشغل، بتضيقه بمعنى اصح. زي ما انتم شايفين اهو طريقتها بسيطة جدا، يعني مش محتاجة اي شرح خالص.
هنا عملت بس 3 صفوف بوريكم حجم الغرزة برضو، وبوريكم نفس الغرزة مع اللون المختلف ليها بيكون عامل ازاي في الحجم. هنا بقى هبدأ اشتغل غرزة الحشو معاكم. هعمل معاكم العينة برضو ببتديها ب10 سلاسل، وهنشتغل مع بعض غرزة الحشو واوريكم هنعملها ازاي. طبعا زي ما انتم شايفين غرزة الحشو بتديني واسع شوية وبتديني حجم اكبر شوية، زي ما انتم شايفين اهو. طريقتها سهلة جدا وبسيطة جدا. اتمنى ان انتوا تقدروا تتعلموها بسرعة وبسهولة، وكمان تكونوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو، ما تكونوش لسه خرجتوا من الفيديو. واتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وكمان احنا نتعلم مع بعضنا، واللي عنده غرزة جديدة يعرفني بيها. هنا اهو زي ما انتم شايفين انا خلصت بس ال3 صفوف من العينة. بوريكم برضو حجمها بيكون عامل ازاي. ما شاء الله بترمي شوية في الشغل، بتديني وسع شوية، بتديني حجم اكبر شوية. هنبتدي برضو غرزة النص عمود بقى دي باللون البينك، هنشتغلها برضو ب10 سلاسل. تمام، وهوريكم حجمها هيكون عامل ازاي، وهنشوف طريقة عمل غرزة النص عمود.
انا حبايبي زي ما انتوا شفتوا في الفيديو انا بدأت ازاي غرز النص عمود. هنا انا في الصف الثالث اللي هو التجريبي معاكم اهو. ما شاء الله بتديني حجم اكبر في الشغل من غرزة الحشو ومن غرزة المنزلقة. هنا دول برضو 3 صفوف اهو، وشوفوا الحجم بقى وشوفوا الفرق ما بين غرزة الحشو وغرزة المنزلقة وغرزة النص عمود. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا واني اكون فعلا افدتكم، وان انتوا تقدروا تتعلموا حاجة، وان احنا نقدر نفرق ما بين الغرز ونميز ما بينها عشان نبدأ نكون محترفين بمعنى اصح، ونبقى عارفين احنا بنشتغل ايه بالظبط، وايه بيدينا في الشغل وايه مش بيدينا في الشغل. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد.